في لحظات الهشاشة الأولى ملء المكان وملء الصمت أهلي، فأبوح لآخر شجرة صفصاف تصادفني بأني أنزف من كل مسامات الخيال، بأني أنزف من كل مسامات الخيال دما لا مرئيا وحزنا مرمريا تنهد، بأني أجول في كل أوردتي يقتلني صداها كأني أعافر شهوة الطين، فأنحتني من الخشب نكاية يتكلس جهازي التنفسي، وتسكن النجوم عن هسيس يشبه حفيف أيامي، وتسكت النجوم عن هسيس يشبه حفيف أيامي. أهدي فأنا امرأة أنام في جسد أنهكته الريح، فهام على وجهه ونسى غربته كما تنسى راقصة خصرها في حانة الغرباء، تنثر خبز توبتها لعصافير رؤاها، تنثر خبز توبتها لعصافير رؤاها. أهدي على الأرجح أني أرتق ندبة الطين وأرسم نمنمة الفراش بألوان كبهتة قوس قزح. أهدي وأنا المصابة بالدوار، وأنا المصابة بالدوار، تراودني دهشة السؤال عن نفسي، فتهش عني شجرة الصفصاف الأخير وتستر عورة انكساري، وتستر عورة انكساري. سأموت نصف مهزومة، سأموت نصف مهزومة، أحمل الظل على ساعدي ثقيلا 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 كذراع مبتورة كان صاحبها محاربا، ناح في البرار يهادن النايات، ناح في البرار يهادن النايات. وأهدي وأهدي وأهدي